ما يستهدر هي. معليش. راهي مازال ما راهي مريضه هضرتش. خويا شي راهي مريضه وما غير قولوا البارح كنت مريضة نطلب ما لها في والو، الشفاء. راهي في السبيطار، غدوه تخرج والله يسهل عليها وصاير، الله يسهل. لا مراد، ما تقولش. لا مراد، راه مراد. مراد. خلينا مراد. نهضر زوج انت كلمات. روحك فت بهذه الطريق، ما تقدرش تقول هذه الهضره. زوج كلمات نهضرهم معاك. صاي. زوج كلمات. انا ال live راه طالع. خلوه يهدر، خلوه تهدر، سكتوا. انا اولا مسؤوليتي، مش محتمة عليك بالسيف. العشرة كي تكمل، انا قبل ما نديك شا قلت لك ما من نديك نقول العشرة كملت، ما نقولش انت ماكش راجل ولا ما درتليش ولا ما عملتليش. انا مشي كيفك. زوج كلمات نقولهم لك: انا فاميلتي يموتوا عليا ويبغوني، عمري نطيح ونخطي ويعرفوا قلبي كيفاش داير. بصح انا علاه بغيت نطلقك؟ انا خليتك تهضر، انا كنت تحت نكتب على بالي. خليها تهضر مراد. ها مراد، خليها. نسمعوا لها مراد. جاوبني غير هذه، علاش؟ صح، خليها تهضر بعد تجاوب خويا. غادي تجاوبك مراد، خليها غير تهضر. حابوك دقيقة. معليش انا مقطوع، قولي لهم علاش بغيت نطلقك. راكي صباح الخير. خليها تهضر دقيقة خويا. علاش دقيقه. بغيت نطلقك؟ قولي. فاميلتي ما راهمش خلينا ما من راهمش فاميلتك. ما